لا يصلون، فكم في خسرهم. فعلينا أن نتفكر في جميع المسلمين كم منهم جعلوا جهد النبي صلى الله عليه وسلم مقصد حياتهم مقصدهم، وكم منهم لم يجعلوا جهد النبي صلى الله عليه وسلم مقصد حياتهم. الله أكبر. فكل مسلم يجعل هذا النبي صلى الله عليه وسلم جو مقصد حياته، فالله يسخر له الملوك، الوزراء، الأغنياء، التجار، وجميع البشرية يسخرهم له، ينقادون له كلهم. اليوم المسلم بسوء حظه يذهب إلى الآخرين ويسألوه. الله سبحانه وتعالى أكرم مسلم بأوامره فينتفي به بأداء الأوامر التي النبي في الدنيا وفي القبر وفي الحشر وإلى الأبد الأبد. وأما الناس الذين عندهم الأشياء فينتفعون به قليلا قدر ما كتب الله لهم، أما بعد الموت لما يقبرون في القبور تسلط عليهم الأفاعي والحيات تلدغهم في القبور. فنجعل هذا الجهد مقصد حياتنا ونقول للناس أيها الأحباب الفعال هو الله سبحانه وتعالى ويفعل بقدرته ما يشاء، أما جميع ما سواه لا يستطيع يفعل شيء بغير إذنه. الذي هو يتكلم بهذا الكلام فبسبب دعوته إياهم إلى الله سبحانه وتعالى، فالله سبحانه وتعالى يسخر جميع الملوك، الوزراء، الفقراء، الأغنياء، والله سبحانه بسببه ينزل الرحمة عليهم كلهم. ولهذه الدعوة وللقيام بهذا الجهود لا يحتاج الإنسان إلى مال. لأن المسلم لما قال لا إله إلا الله فدخل في حسن الله، الله يحفظ